انا واتمشى بشارع العلاوي، شفت اقدم واحد يبيع باقله ولبلبي بالعلاوي كلها. نجم، السلام عليكم. سلام. شلونك حبيبي؟ احكي لي النجم، شنو تبيع؟ لبلبي، باقله، لوبيا. هذا اللبلبي، بسم الله ما شاء الله، باقله ولوبيا. لوبيا. بيش تبيعهن؟ اللبلبي على 500 والسفر على 1000. اللوبيا على 1000. هاي ماعين مال لوبيا، هاي على 1000 يا جماعه. نجم، صار لك ايش قد هنا نجم؟ والله صار لنا هواي. قديمين. من جدي ماخذ المهنة ان شاء الله. من جدك. انا انفسكم قديمين من العربانه. بصراحة العربانه يعني اثرية نقدر نقول. هاي العربانه القديمة ما يخلون هنا دبه الغاز، وهاي العربانه يخلون بيها الشوله. انا سالت عليكم صراحة بالعلاوي، وانتم من اخواننا المسيحيين، صحيح؟ قديمين بالعلاوي كلش. قديمين. تقريبا ابوي كان من الكراج من السبعينات يشتغل. هذا اللبلبي. حامض؟ حامض حامض، مع الحامض بيده يخليه بالبطل مراني. هذا شنو هذا؟ شطايه. شطه وياه لازم. من اشهر اللبلبي والباقله واللوبيا ابا عن جد. وكاسة اللبلبي، بما انه احنا مقتربين على الشتاء والاجواء كلش حلوه. لا، الحمصايه الا تنهرس. نجم خالي هواي شطه، نجم دمرني بالشطه. هنا المشتريه من يجون ياكلون اللبلبي يخلصون الحمص وراه يشربون المي، وراه شو يقولون؟ نجم يعطينا عوازه مي، مو صحيح؟ صحيح. وانت اكيد تضوج. حتى الكوستر هنا يوقفون ياخذون لبلبي وباقله. يوميا موجود نجم. صارين قريبين على المتحف والجراج صاير ورانا. يوميا من 4:30 لحد ما يخلص بال9 بال10. بعد ما كملنا جولتنا اليوم بالعلاوي، الشاي اكيد يا هو الشاي قرجيه، شاي قرجيه اطيب شاي ممكن تجربوه امانه ببغداد. شاي طيب بنكهات وجوده عالية.